في مدينة بريتوريا، ثالث أكبر مدن جنوب أفريقيا، ولد إيلون ماسك يوم 28 من يونيو، حزيران سنة 1971. الأم هي ماي ماسك، عارضة أزياء متخصصة في التغذية كندية الجنسية، بينما الأب مهندس كهروميكانيك جنوب أفريقي أبيض البشرة، من أصول بريطانية هولندية، وكان يعمل طياراً وبحاراً وصاحب منجم للتعدين في دولة زامبيا. والدة ماسك ستظهر معه لاحقاً كثيراً باعتبارها الأقرب إلى قلبه، بينما والده لن تكون علاقته به جيدة لفترة طويلة، وهو ما تأكد لاحقاً بتشخيصه بمتلازمة أسبرجر، أحد اضطرابات التوحد الذي تظهر معه صعوبة في التف. تعرض الطفل إيلون ماسك للعديد من حوادث التنمر، ونقل في إحدى المرات إلى المستشفى عقب تعرضه للضرب من مجموعة من أصدقائه وإلقائه من درجات السلم، كما ذكر أنه تعرض للضرب بعد أن طرح أرضاً حتى فقد الوعي في عام 1980، وفي 9 من عمره. كبير بتطوير الألعاب، حيث استطاع تعلم البرمجة ذاتياً، واستطاع في عمر 12 تطوير كود برمجي بلغة البسك لإحدى ألعاب الفيديو باسم بلاستر، باعها لمجلة متخصصة في مجال الحواسيب مقابل مبلغ $500. بقدوم عام 1990، التحق ماسك بجامعة كوينز في كينغستون بمدينة أونتاريو وهو في 18 من عمره، لينهي العقد الثاني من حياته طالباً جامعياً غريب الأطوار ومهووساً بالتقنية والعلوم، ويبدأ عقده الثالث بالانتقال إلى الولايات المتحدة، قد يكمل تعليمه في جامعة بنسلفانيا عام 1992، ويتخرج فيها حاصلاً على درجتين جامعيتين، البكالوريوس في علوم الفيزياء، في علوم جامعيتين الاقتصاد من كلية وارتون للأعمال التابعة للجامعة نفسها. درس ماسك في جامعة بنسلفانيا تخصصي الفيزياء والاقتصاد اللذين ساعداه كثيراً في حياته المهنية، لاحقاً بوصفه رائد أعمال تتركز اهتماماته على المشاريع العلمية والتقنية. وفي عام 1995 تقدم ماسك لبرنامج الدكتوراه في الفيزياء وخواص المواد في جامعة ستانفورد التي قبل فيها بالفعل، وحاول أثناء تلك الفترة أن يحصل على وظيفة في شركة نيتسكيب التي كانت من أشهر شركات وادي السيليكون في تلك وظيفة في شركة نيتسكيب الفترة، لكنه لم يتلقى رداً على الإطلاق سواء بالقبول أو الرفض. بدأ إيلون ماسك شركته الناشئة الأولى بالتعاون مع أخيه كيمبال، وسماها شركة في تأسيس زيب فوراً بمبلغ $10 ملايين من نصيبه من بيع شركة زيب 2 في تأسيس شركة جديدة باسم التي تخصصت في تقديم خدمات الدفع عبر الإنترنت، وبعد اندماجها مع شركة كونفينينتي تحول اسم الشركة إلى باي بال التي استحوذت عليها شركة إيباي بقيمة $1.5 مليار. كانت حصة ماسك منها $165 مليون. في 31 من عمره خصص $100 مليون من ثروته التي حصل عليها من بيع حصته في باي بال لتأسيس شركة للصناعات الفضائية أطلق عليها اسم سبيس إكس. بعد عامين من تأسيس سبيس إكس ووضع خططها الاستراتيجية بتسهيل السفر الفضائي واستعمار المريخ، بدأ ماسك في عام 2004 استثماره في شركة ناشئة صغيرة تأسست بواسطة مهندسين في وادي السيليكون تعمل في تطوير السيارات الكهربائية. كانت هذه الشركة هي شركة تسلا التي أطلقت نسختها الأولى من السيارات الكهربائية سنة 2006، بينما كان يتولى هو رئاسة مجلس إدارتها قبل أن يتولى منصب المدير التنفيذي. وهي شركة متخصصة في الطاقة الشمسية، وأسند إدارة الشركة إلى أبناء عمومته بيتر وليندون رايف. بعد عدة سنوات أصبحت سولار سيتي هي ثاني أكبر شركة للطاقة الشمسية في أمريكا، ثم استحوذت شركة تسلا عليها عام 2016 بصفقة قدرها $2.6 مليار. في عام 2013 كشف ماسك للمرة الأولى عن مخطط مشروع الهايبرلوب، وهو نظام نقل فائق السرعة يتيح الانتقال بسرعة تتجاوز سرعة الصوت،
ويسهل التنقل بين المدن في زمن أقل بكثير من الطائرات والقطارات. وفي عام 2015 أسس ماسك شركة أوبن لأبحاث الذكاء الاصطناعي لصالح البشرية برأس مال وصل إلى $1,000,000,000 بعد شهور من إطلاق شركته المتخصصة في الذكاء الاصطناعي. أعلن ماسك في عام 2016 عن تأسيسه لواحدة من أكثر الشركات المثيرة للجدل، وهي شركة نيورالينك للتقنية العصبية التي تستهدف ربط الدماغ البشري بأنظمة الذكاء الاصطناعي من خلال شريحة تزرع في الدماغ تحسن من أدائه من حيث الذاكرة والتفكير، وتسمح للعقل البشري بالتواصل المباشر مع الأنظمة الآلية. في يونيو حزيران 2021 أتم إيلون ماسك عامه 50 بثروة لامست $300 مليار، ثم عادت لتستقر في متوسط $250 مليار، ليصبح رجل الأعمال الذي عانى من التنمر في طفولته أغنى رجل في العالم على الإطلاق. بدأ ماسك عامه الأول بعد 50 بصفقة استحواذ مثيرة للجدل على منصته المفضلة تويتر بمبلغ $44 مليار، وتعد واحدة من أهم الصفقات التي أنجزها طوال